مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد قليل إن شاء الله غادي نبداو حلقة جديدة في مادة المحاسبة. في هذه الحلقة بغيت غير نضيف لكم أن الناس اللي متتبعين معنا في الحلقات ديالنا أن أنكم إلا بغيتوا تفهموا الدروس جيد خاصكم تراجعوا جميع الحلقات، لأن هذا الدرس ديال الدروس ديال المحاسبة متسلسل لأن ما يمكنش مثلا تفرج في هذا الدرس ديال اليوم وغادي تفهمو. هذا امبوسيبل باش تفهمو، لأن خاصك تفرج في الحلقة الماضية وتفرج في الحلقة ما قبل الماضية باش تفهم لاباز ديال الدروس، لأن ما يمكنش تفهم الدرس ديريكت مباشرة تفرج في الحلقة مثلا الخامسة وتفهم الدرس، ما يمكنش تفهمو، لأن خاصك تفرج في الحلقة الأولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسة اللي ديال اليوم باش يمكن لك تفهم علاش كنهضروا الدروس ديال المحاسبة، لأن كما كتعرفوا المحاسبة متسلسلة. ما يمكنش مثلا دير البيلون انت ما عرفتيش لي كونت، ما يمكنش دير لي كونت وانت ما عرفتيش البلان كونطابل، ما يمكنش ديتيرميني الريزولطا ديال البيلون انت ما عرفتيش لي كونت ديال البيلون، ما يمكنش دير لي كونت ديتيرميني سي بي سي يعني الكونت دو برودوي شارج الا ما عرفتيش لي كونت دي شارج اي برودوي. هذا هو اللي بغيت نوصل لكم، يعني اللي بغى يفهم خاص يتبع معايا من الحلقة الأولى. حاولت باش نختصر الدروس، درت واحد المجهود، واحد لي فور زعما مجهود كبير باش نختصر الدروس باش كلشي يفهم، باش جميع المستويات يكون معنا ويفهم، لأن هاد لي نوسيون دو باز هما البرانسيبال باش تفهم لا كونطابيليتي. بعد قليل إن شاء الله غادي ندير الحلقة السادسة، كونوا في الموعد. إلى اللقاء. دونك في الحصة الماضية وصلنا لي كونت، يعني درنا لي كونت لو فونكسيونمون دي كونت، يعني درنا هاد لي كونت. إذا كنتو كتذكروا في الحصة الماضية درنا لي فونكسيونمون دي كونت، يعني دابا اش بقى لينا نسولديو هاد لي كونت باش نكونتينيو الدرس ديالنا. نسولديو هاد لي كونت هادو وغادي نمشيو نحطوهم في البيلون. ابري ان شاء الله غادي ندوزو لدرس جديد اللي هو لي كومبوزونت دي ريزولطا. دونك غادي نسولديو هاد لي كونت هادو. لو سولد يعني قلنا دائما دي بي يساوي الكريدي، هذه هي الخاصية دائما خاصنا نذكروها، دي بي يساوي الكريدي. إلا كان دي بي كبر من الكريدي ذاك يعني أنه سولد ديبيتور، إلا كان دي بي صغر من الكريدي هذاك يعني سولد كريديتور. هاد الخاصية اللي خصنا نعتمدوها عليها هنايا، دائما الدي بي خص يكون يساوي الكريدي. دونك هنا غادي نجيو لهنا غادي نسولديو هاد لي كونت هادو. دونك هنا عندنا 100,000 101,000 101,000 وهنا دونك هنا 101,000 اوتوماتيكمون خص الكريدي يكون فيها 101,000. وهنا اوتوماتيكمون خص يكون فيها 101,000. دونك غادي نحسبو هادو. دونك عندنا 15,000 بلس 2,000 بلس 40,000 بلس 2,000 بلس 2,000. دونك هنا لقينا فيه 61,000. دونك 100 غادي نشدو دي بي نقصو منو هاد لاسوم هذا باش نلقاو لا ديفيرونس. دونك لو سولد ديبيتور غادي يكون غادي نديرو هنايا في التحت بلا ما نكتبو كاع لي مونطون، ديما حنا خصنا نعرفو بأنه هذا دائما يساوي. دونك لو سولد ديبيتور هو 40,000. دونك إلا جمعنا هادو غادي نلقاو فيه التوتال ديال الدي بي، يعني الدي بي يساوي الكريدي، يعني هاد الخاصية هادي دائما الدي بي يساوي الكريدي باش نسولديو لي كونت.
pour solder le compte. pour solder le compte. يعني الديبي يساوي الكريدي اوتوماتيكمون التوتال اللي لقينا في الديبي خصها تساوي الكريدي. دونك هنا باش تكون هاد التوتال تساوي هاد التوتال خاصنا نزيدو ليها واحد لاصوم اللي هو لو سولد ديبيتور، لأن الديبي هنا كبر من الكريدي غادي يكون عندنا لو سولد ديبيتور ديال 40000. غادي نجيو للكابيتال غادي نسولديوه. هنا اش عندنا هنايا؟ عندنا كريدي كبر من الديبي، يعني هنايا عندنا الديبي صغر من الكريدي، الديبي أصغر من الكريدي، دونك اوتوماتيكمون غادي يكون عندنا لو سولد كريديتور. دونك هنا هذا يساوي هذا، دونك 100000 اوتوماتيكمون خصها تكون 100000 هنايا. دونك باش توصل هاد المونطون خصنا نديرو فيه لو سولد كريديتور 100000. فوالا، يعني هادي متساويين سولديناهم. سولد كريديتور سولد كريديتور 100000. فوالا، غادي نجيو نسولديو هنايا. هنايا عاوتاني عندنا الديبي كبر من الكريدي، يعني باش تكون هادي المونطون متساويين عندنا هنايا صفر، يعني هادي كبر من الكريدي، دونك غادي تكون عندنا لو سولد ديبيتور. السولد ديبيتور ديال 15000. هادو هما لي سولد، يعني خص يتساواو. هنا عاود عندنا 2000 وعندنا هنايا 4500، دونك لو سولد اوتوماتيكمون يعني عندنا الديبي صغر من الكريدي، دونك غادي يكون عندنا لو سولد ديال كريديتور ديال 2500، لو سولد كريديتور 2500. يعني هنا 4500 هاد السولد متساويين سولديناها. غادي نجيو لهادي، غادي نشوفو هنا غادي نحسبو. عندنا 9000، هادي فيها 700، 700 بلس 1700 بلس 1200 بلس 1500. هنا غادي تكون عندنا 3400. هاد لو سوم هادو 3400، وهنا عندنا 9000. دونك هنا الديبي كبر من الكريدي، دونك ناقص. دونك غادي يكون عندنا سولد ديبيتور ديال 5600. يعني هنا إلا جمعنا هذا غادي يساوي 9000. 7000 درنا 700 بلس 1200 700 بلس 1200 بلس 1500 بلس 5600. دونك صحيح غادي يكون عندنا 9000. 4000 زائد 5000 9000، هادو يساوي 9000. دونك هنا سولدينا هادي تساوي هادي. دونك غادي نجيو للكيس. الكيس عندنا هنا 2500، في الديبي غادي تكون عندنا 500 بلس 1200 بلس 600 بلس 2000، دونك 4300. دونك غادي يكون هنا عندنا سولد ديبيتور، لأن لاكيش جامي غادي يكون سولد كريديتور. ميمكنش نقولو عندي 4 دراهم في لاكيس وزيد 6 دراهم، امبوسيبل. موان 2500، دونك سولد ديبيتور ديال 1800. دونك إلا درنا هذا زايد هذا يساوي التوتال ديال هادو. دونك هنا سولدينا. كليون غادي يكون عندنا هنايا 800 1400 موان 600، غادي يكون عندنا السولد ديبيتور ديال 800. هنا اوتوماتيكمون الديبي كبر من الكريدي، غادي يكون عندنا عاوتاني السولد ديبيتور ديال 40000. فوالا 40000. فوالا، دابا سولدينا لي كونت، هادو هما لي سولد اللي بغينا. سولد
solde débiteur, solde débiteur، solde débiteur. هاد لي كونت هادو هما لي كونت دو سيتياسيون. قلنا هاداك المرة إلا كنتو كتعقلو في البلان كونطابل أنه لي كلاس 1 جوسك 5 هما لي كلاس هما لي كونت دو سيتياسيون. compte de situation 6, 7 compte de charge et produit. Et produit. 8 compte CPT de résultat. 9, 0, c'est les comptes spéciaux. فوالا. دونك حنا كيهمنا هادو دابا حاليا هاد لي كونت من 1 حتى ل5 المحصورة بين 1 حتى ل5 هما لي كونت دو لا سيتياسيون اللي هما هادو خصنا بريزونتيوهم في البيلون. ابغي هاد الدرس الجديد غادي نديرو فيه هاد لي كونت دو برودوي اي شارج. دونك حنا غادي نرسمو البيلون ديالنا. درنا ديجا البيلون. دونك هنا البيلون عبارة عن tableau divisé en 2 parties. Donc هنا et voilà. Actif, passif. Là, bilan. نديرو فيها le 1 2021 par exemple. غادي نجيو لي كونت اللي غادي نحطو في الباسيف. عندنا السولد كريديتور واحد، السولد كريديتور ديال الكابيتال نديرو بالأحمر. يعني الكابيتال هو لي سولد كريديتور اللي هما لي سولد كريديتور غادي نديروهم في الكريدي، اللي هما لي سولد ديبيتور غادي نديروهم في الديبي. يعني لو سولد كريديتور ديال الكابيتال هو الكابيتال غنديروه 100,000. هو الكابيتال. نشوف عاود السولد كريديتور شكون هو الفورنيسور. فورنيسور هو السولد كريديتور. فورنيسور يزيس شحال عنده 2500. هي هذا هما اللي عندنا في السولد كريديتور. يعني هادو الباسيف ديال البيلون. غادي نجيو لاكتيف. غادي نبداو ماتيريال دو بيرو. نديرو ماتيريال دو بيرو. ماتيريال دو بيرو سولد ديبيتور 15,000. غنتبعو عليه ماتيريال دو ترونسبور. نديروهم بالترتيب. دو ترونسبور هادي غادي يكونو في لاكلاس 3. ماتيريال دو ترونسبور 40,000. غادي نتبعو عليه درنا هذا درنا الكابيتال، فورنيسور درناه، ماتيريال دو بيرو درناه، ماتيريال دو ترونسبور درناه. غنتبعو عليه كليون سولد ديبيتور ديالو 800. نتبعو عليه لا بونك سولد ديبيتور 40,000. نتبعو عليه لاكيس. نتبعو عليه المارشانديز 5,600. مارشانديز ابري نديرو لاكيس
لا كيس اللي هو 1800. فوالا لا كيس 1800. دونك شحال عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا هما هادوك. دونك غادي نجيو نديرو لي سولد. هنا توتال d'actifs total passif. أنا ديما كنقولو أكتيف خص يساوي الباسيف دائما في البيلون. إلا كان الأكتيف كبر من الباسيف هنا غادي تكون غير بوزيتيف نيجاتيف. إلا كان الأكتيف كبر من الباسيف هنا غادي تكون ريزولتا بلس. فوالا غادي نشوفو دابا الكال اللي عندنا حنايا. دونك اوتوماتيكمون غادي نحسبو الاكتيف شحال فيها. داكشي اللي غادي نلقاو في الاكتيف هو اللي غادي نكتبو هنايا باش نلقاو الريزولتا. دونك هنا 15000 plus 40000 plus 8000 plus 40000 plus 5600 plus 1800. Donc هنا عندنا 110400. 110400 غنكتبها اوتوماتيكمون هنا 110400. دونك لا ديفيرونس اونتر هادو غادي نحسبو شحال كان عندنا في الباسيف. الباسيف عندنا 100000 capital plus fournisseur 2500. Sont 2500 moins 110400. دونك غادي تكون عندنا هنايا واحد الريزولتا لأن هنا لاكتيف كبر من باس لاكتيف كبر من باسيف. هذا الريزولتا اللي حصلنا عليه. فوالا غادي يكون عندنا ريزولتا بلس. دونك حيت هنا التوتال ديالو غير 102000 et quelques. فوالا 102500 وهنا عندنا 110400 يعني اوتوماتيكون لاكتيف كبر من الباسيف يعني ريزولتا بلس. يعني لا ديفيرونس بين هذا وهذا لقينا ريزولتا بلس 7900. فوالا نديرو غير بلس منديروش كاع ريزولتا نديرو بلس باش يبان بأنه هذا هو البينيفيس ديال هاد لونتربريز في البيلون. فوالا إلا جمعنا هذا يساوي 110400. إلا جمعنا هذا يعني أكتيف يساوي الباسيف. ريزولتا بوزيتيف. دونك غادي ندوزو للدرس الجديد اللي هو لي كومبوزونت دو ريزولتا. لي كومبوزونت de résultat. Les composantes de résultat. Les composantes de résultat هما les produits, les charges et les produits. Les charges et les produits هما les composantes de résultat. Donc غادي نبداو بلي charges. A. Les charges. Les charges هما des sommes. Des sommes versées. La somme versée ou à verser au tiers. À verser à
des tiers en contrepartie d'achat de biens et de services. Des biens et du service, ou bien d'une obligation contractuelle salariale paiement des impôts. هما تعريف ديال les charges. Les charges c'est des sommes versées ou à verser à des tiers en contrepartie d'achat du bien et du service, ou bien d'une obligation contractuelle salariale, ou bien paiement des impôts. B. Les produits. Les produits sont des revenus tirés de la vente de biens et de services. Provenant de l'activité de l'entreprise. Donc les produits sont des revenus tirés de la vente des biens et des services provenant de l'activité de l'entreprise. Normalement, les définitions ديال les charges et produits. Donc غادي نديرو l'analyse des charges et produits. Donc l'analyse des charges et produits غنديروه sous forme schéma باش تفهمو مزيان، حيت ساهل إلا دار sous forme schéma كيكون الدرس يلصق في الراس أحسن من هاد الكتابة. Donc analyse produit. Donc analyse des charges et produits. Analyse des charges et produits. Les charges et produits. Les charges et produits. Les charges et produits كتكون les produits من charges et produits courants. Charges et produits courants. هنا charges et produits non courants. هاد charges et produits courants كتكون من دو niveau d'exploitation هنا niveau financier.
niveau d'exploitation فيها charge d'exploitation et produit d'exploitation. Niveau financier fait charge financière et produit financier. On doit avoir les abréviations. Charge financier, produit financier. هنا charge d'exploitation, produit d'exploitation. هنا في les charges et produits non courants فيها les charges non courants, les charges non courants et les produits non courants. Voilà. Il y a l'analyse ديال les charges et produits. Les charges et produits divisés en deux. Charges, produits courants et charges et produits non courants. Les charges et produits courants فيها deux niveaux, niveau d'exploitation et niveau financier. Niveau d'exploitation فيها دو يعني charges d'exploitation et charges et produits d'exploitation. Niveau financier فيها les charges financières et les produits financiers. أما بالنسبة les charges et produits non courants فيها les charges non courants et les produits non courants. Après غادي ندوزو للديتاي باش نديتايو لكم شنو هما les charges d'exploitation et les produits d'exploitation, les charges financières, les produits financiers et les charges non courants et les produits non courants. دونك إلا غادي نديتايو هادو خاصنا نديرو واحد الطابلو نديرو هنا نيفو طابلو نيفو هنايا charge d'exploitation. Charge d'exploitation. يعني charge d'exploitation هنا niveau exploitation كتسمى niveau exploitation. Niveau exploitation فيها charge exploitation et فيها produit d'exploitation. Donc غنبداو بالcharge exploitation. charge d'exploitation دائما هو في la classe 6. classe 6 classe 6 هذا هو charge d'exploitation كيكون في la classe 6. شنو فيها مثلا غادي نديرو numéro de compte 611 فيها achat revendu de marchandises. Achat revendu de marchandises. وعندنا achat consommé de matières premières. Achat consommé de matières premières. Consommé de matières premières. Consommé de matières premières. Autre charge externe. Il y a autre charge externe. Il y a impôts et taxes. Impôts et taxes. Il y a charge de personnel. Charge de personnel. Il y a autre charge d'exploitation. D'exploitation. Voilà.
هنا 611 602 هادو لي نيميرو دو كونت في البلان كونطابل. autre charge هنا 612 et 613 impôts et taxes 616 charges personnelles 617 618 هادو لي نيميرو دو كونت في البلان كونطابل. يعني c'est-à-dire les charges d'exploitation هما regroupés sont regroupés à la classe 6. Donc غادي ندوزو niveau de produits d'exploitation. دائما حنا في النيفو ديكسبلواتاسيون. هذا الديتاي دونك غادي ندوزو لي برودوي ديكسبلواتاسيون. برودوي ديكسبلواتاسيون يعني كلاس 7. كلاس 7 دائما لي برودوي في الكلاس 7. دونك فونت دو مارشانديز فيها الفونت دو مارشانديز فيها فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي فونت دو بيان et services de produits, service de produits. عندنا variation de stock, variation de stock de produits بطبيعة الحال. variation de stock de produits via autres produits d'exploitation. Autres produits d'exploitation. هنا في la classe 7 قلنا donc vente de marchandises غادي يكون في la classe 7 la rubrique 1 le poste 711 712 نفس الشيء 713 718. هنا عندنا في la classe 7 سي les produits d'exploitation. Donc ils sont regroupés à la classe 7. Sont regroupés à la classe 7. Tous les produits sont regroupés à la classe 7. Et tous les charges sont regroupées à la classe 6. Voilà. Après, toujours في نفس النيفو غادي نمشيو les charges financières. Niveau d'exploitation غادي نمشيو les charges financières. ثالثا charges financières. charges financières. هنا غادي يكونوا فيها les charges d'intérêt. charges d'intérêt. charges d'intérêt. هنا perte de change. Perte de change, c'est-à-dire صرف. Perte de change. Ou bien autre charge financière. Autre charge financière. Autre charge financière. نفس الشيء غادي يكونوا بطبيعة الحال هادو charge financière غادي يكونوا في la classe 6. charge financière في la classe 6, c'est-à-dire classe 6 la rubrique 3, c'est-à-dire la rubrique 63. Donc 6 la rubrique 1 classe rubrique poste 631. Les charges financières غادي يكونوا في البلان كونطابل في la classe 6 la rubrique 3, c'est-à-dire 63. la rubrique 63 غادي تلقاو البوست ديال les charges d'intérêt, les pertes de charges de change, autres charges financières 638. Et voilà. Donc غادي ندوزو les produits financiers. نفس النيفو d'exploitation.
Donc, les charges financières, la classe 6, la rubrique 3, 63. Donc, غادي ندوزو la rubrique 73. La rubrique 73, c'est-à-dire la classe 7 et la rubrique 3, c'est-à-dire 73. C'est des produits financiers. C'est des produits financiers. produits financiers غادي نلقاو فيها produits des titres, غادي نلقاو فيها les gains de change. فهاديك لا كلاس 6 لقينا فيها les pertes de change، la classe 7 نلقاو العكس les gains de change. Les gains de change plus intérêts et autres produits financiers. إلا عطينا مثلا الفلوس ولا شي حاجة كناخدو لي زانتيري ديالهم intérêts et autres produits financiers. Voilà, غادي ندوزو دونك غادي ندوزو المرحلة الثانية niveau non courant. فيها les charges non courant. Les charges non courant شكون هما؟ بطبيعة الحال غادي يكونوا في la classe 6. valeur nette aux amortissements des immobiliers cédés. valeur nette aux amortissements immobiliers. les amortissements مازال إن شاء الله غادي نديروهم. valeur nette et des immobilisations cédées. ثم les subventions accordées. مساعدة اللي عطاو subventions accordées. ثم autres charges non courant. Rappel, par exemple, rappel aux impôts. Pénalité, chez pénalité et amende fiscale. Alors, les charges non courantes fiscales. Les valeurs nettes des immobilisations cédées, les subventions accordées, autres charges non courantes, rappel aux impôts ou bien la pénalité et amende fiscale. اللي ما خلصش الضريبة كيصيفط لهم les amendes. هادو les charges non courantes، c'est-à-dire ما كيكونوش دائما في الشركة. c'est pas courant. les produits non courants. donc غادي ندوزو les produits non courants toujours pour la classe 7. les charges non courantes pour la classe 6. toujours في نفس النيفو non courant غادي ندوزو les produits non courants. produits non courants, la classe 7 toujours. produits décision des immobilisations. il y a produits décision des immobilisations إلا بعنا des immobilisations. produits décision immobilisation. وفيها subvention d'équilibre. subvention d'équilibre. autres produits non courants.
non courant. Produit non courant. Dégrèvement d'impôt. Dégrèvement d'impôt. Dégrèvement d'impôt. Pénalité reçue. Reçu. Pénalité reçue. هذو هما les produits non courants. Voilà. دابا وصلنا لنهاية الحصة. دونك هنا شنو استفدنا أنه les comptes des charges sont regroupés à la classe regroupés à la classe 6 et les comptes de produits sont regroupés à la classe 7. À la classe de 7. Donc, la classe 6 et 7 s'appelle compte de produits et charges. Compte de produits et charges اللي هي كتسمى CPC. هذا هو CPC compte de produits et charges. بهاد لي كونت دابا نقدر نديتيرمينيو بها لو ريزولطا، وهاد لو ريزولطا ديال خاص الريزولطا ديال البيلون، لو ريزولطا دو اللي لقينا في البيلون دائما تساوي الريزولطا de CPC. إذا لقينا الريزولطا في البيلون يعني مع لي كونت دو سيتياسيون خاصك تساوي هاد الريزولطا ديال CPC يعني لي كونت دو جيستيون. دائما إلا بغينا نديتيرمينو لو ريزولطا دان اونتربريز خاصنا تكون الريزولطا اللي لقينا في البيلون دائما تساوي الريزولطا اللي لقينا في CPC. خاص دائما يكونوا متساويين ديال البيلون، هادو ضروري يكونوا متساويين. إلا لقينا مثلا الريزولطا ديال البيلون مخالفة للريزولطا اللي لقينا في CPC راه الريزولطا يعني خاطئة. خاص تكون دائما متساويين، يعني لي كونت دو سيتياسيون ديال البيلون خاص يكونوا متقادين مع لي كونت دي برودوي اي شارج. الى حصة مقبلة ان شاء الله غادي نديتيرمينيو لو ريزولطا ديال لونتربريز عن طريق البيلون اي CPC. السلام عليكم ورحمة الله.